مساء الخير خوتي وخياتي، مرحبا بكم كامل في قناتكم. قبل ما نبداو ما تنسوش الاشتراك في القناة والضغط على زر الجرس ليصلكم كل جديد. موضوع اليوم ماشي ساهل وماشي حكاية ولا ضحكه. كامل رانا نفتحوا الانستغرام ولا التيك توك نلقاو رقص، وتفتحي ايضا فيسبوك تلقاي شطيح والخماج. المهم وين تروحي نفس الشيء، وتقعدي انت تخيري واش تتفرجي. واليوم ما نهضروش على اي رقص ولا شطيح، نهضروا على رقص المؤثرات قدام الكاميرا مع راجلها، بلا حدود بلا حشمه وبلا حتى احساس بلي راهم كاين ناس تتفرج. نهضروا على الفيديو تاع السلطانه شيرين مع راجلها عمر. الفيديو دار دوره كبيرة والناس كامل هضرت عليه، اللي معاها واللي ضدها واللي مصدوم من تصرفاتها قدام الناس، قدام راجلها اللي قاعد يصفق لها ويزغرت كي الوليه. خليونا نهضروا بصراحة، زمان المؤثرة كانت تعطي فكرة، وصفه، نصيحة ولا حتى ضحكه محترمه. اليوم الكاميرا تحلت، الموسيقى طالعه وشطيح ورديح، بلا ما ننساو العرا اللي راهو داير حاله. وهنا نتسائلوا وين راه المحتوى. والغريب اكثر راجلها حاضر ويضحك ويشجعها اكثر باش تهز مليح ويشوفوها حبابة وصحابه ويشطح معاها ثاني. وللاسف بزاف ناس قالوا عادي راهو راجلها وحلالها دير واش تحب، هو صح راجلها، بصح السؤال واش كل شي يدور داخل الدار يتصور ويتنشر باش يشوفوه الناس؟ هل لحقنا لاخر الزمان؟ وهنا تولي البيوت ما عندهاش حرمه والمراة ترجلت على الرجل. فيديو المنحطه شيرين مع عمر ما كانش اول فيديو، بصح كان من اكثر الفيديوهات اللي خلاو الناس تهدر. ناس شافت وحركات زايدة، لباس ماشي في بلاصتو، وتصرفات قالوا عليها بزاف ناس ما تليقش باش تنشرها في اليوتيوب ولا اي منصة. وواحد كتب وين رايحين بها، هكذا تكون المراة الجزائرية الفحله. واخر كتب مادام راجلها راضي علاه ندخلو. وهنا يبان الانقسام الكبير في المجتمع. كاين اللي يقول حرية شخصية، كل واحد يدير واش يحب، وكاين اللي يقول الحشمة ماشي تخلف، الحشمة تربيه. ولا نقول لكم كي تكوني في دارك ديري واش تحبي، بصح كي تطلعي للعلن وكي تولي مؤثرة كما يسموا رواحتيهم مؤثرات وعندهم آلاف ولا ملايين يتفرجوا ويتبعوهم، تولي عندك مسؤولية. مشكلتنا ماشي مع شيرين اللي سمعت روحها السلطانة شيرين وحدها، مشكلتنا مع الظاهرة تاع الفسق. الصغار اليوم عندهم تليفونات، البنات يشوفوا، الأولاد أيضا يشوفوا، واش يتعلموا؟ باللي الشهرة تجيب الرقص، باللايكات تجيب الحركات، باللي القيمة تولي فيها الجسد ماشي في العقل. غدوة بناتنا يقلدوهم، وشكون نلومو؟ نلومو روحتينا حنا اللي شجعناهم باش يطلعوا. الله يهدينا ويهديكم اجمعين. خلاص الفيديو تاعنا النهار اليوم، ما تنسوش الاشتراك في القناة وضغط على زر الجرس ليصلكم كل جديد. نتلاقاو في فيديوهات قادمة ان شاء الله. سلام.